البيوبل من الحاجات المهمة جدا في امتحانات الاف ار او اي امتحان تاني. فان شاء الله نكمل كده الكلام اللي احنا بنقوله في الاكزامينيشن، والنهارده نتكلم عن البيوبل. اول حاجه في البيوبل زي ما اتعودنا قبل كده في الاكزامينيشن ان احنا بنعمل اوبزرفيشن. لازم تو اوبزرف. بنوبزرف ايه؟ 6 بيز اللي احنا عارفينهم. اول بي معانا هتكون البيوبل. هنوبزرف البيوبل. بتوبزرف في البيوبل حاجتين الحقيقه. اول حاجه، هل البيوبل في انايزوكوريا ولا ما فيش انايزوكوريا؟ الحته دي مهمه جدا. ليه؟ لان ده الدايركشن بتاعك في الامتحان. انت رايح في اي طريق الانايزوكوريا ولا طريق الريلاتيف افرنت بيبيلاري ديفكت. فلازم تو انسبكت فروم ذا ستارت البيوبل ده ايه، في انايزوكوريا ولا لا. هنقول سيناريو الامتحان بيبقى عامل ازاي والاكزامينرز بيعملوا ايه معاك، ده في الجزء الثاني من التوك ده. لكن في الاول انت داخل على حاله بتفحص بيوبل. بشوف الانايزوكوريا، هل مور ان ذا دارك ولا مور ان ذا لايت. فاول حاجه انا بنسبكت في اللايت. انا داخل على عيان، النور شغال عادي في الاكزامينيشن روم. فبشوف هل في انايزوكوريا ولا لا، ان ايكوال سايز اوف ذا بيوبل موجود ولا لا. طبعا لو في اللايت يبقى اللارج بيوبل هو المشكله فيه. زي ايه؟ زي الثيرد نيرف مثلا، او ايتس بيوبل او تروماتيك او سيدروزس، او لو العيان ده حاطط قطر التوسيع يونيلاترال في عين والعين الثانيه لا. وبطفي النور. بعد ما بطفي النور، في لحظه ما النور بينطفي، دي اللحظه اللي بديتكت فيها الانايزوكوريا ان ذا دارك. هي دي اللحظه، مش بيفضل النور مطفي لفتره طويله وبعد كده بص، لا، هي اللحظه دي اللي بينطفي فيها النور هي دي اللي بيبان فيها قوي الانايزوكوريا ان ذا دارك. وبالتالي البيوبل الضيق بيكون في العين الافكتد، وده بيدخلك في الباث واي بتاع الانايزوكوريا ان ذا دارك. زي مثلا يكون هورنر او بستير ساينيكي، او العيان ده حاطط مايوتكس في عين واحده. تمام. بقول تاني، الانايزوكوريا مهمه جدا ان انت تدخلك. انت رايح في اي دايركشن لازم تعرف هل العيان ده انايزوكوريا ولا مش انايزوكوريا. ده من اول وهله. والانايزوكوريا بقسمها ان ذا دارك وان ذا لايت. مهم جدا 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 ان احنا نعرف الانايزوكوريا فروم ذا ستارت. بعد كده بتشوف هل في هيتروكروميا ولا لا. هيتروكروميا تبقى هايبو في حالات الهورنر سندروم، بالذات في حالات الكونجنتال هورنر او اللونج ستاندنج هورنر. والهايبر كروميا بتبقى موجوده في حالات السيدروزس. ده بالنسبه للانسبكشن بتاع البيوبل. بنشوف هل في توزس معانا ولا لا. دي البي الثانيه، زي هورنر سندروم مثلا بيبقى معاها توزس، او ثيرد نيرف بولسي. برايمري بوزيشن التروبيا مهمه جدا عشان الثيرد نيرف. نشوف هل في تروبيا ولا ما فيش. ابنورمال هيد بوستشر لو في نيرف بولسي معانا. في بروبتوزس او انوفثالموس، واللي يهمني الحقيقه الانوفثالموس اكتر عشان الهورنر سندروم. والبريسكريبشن طبعا الجلاسز، عشان المفروض ان انت تعرف البريسكريبشن بتاعت العيان والبيست كوركتد فيجوال اكيوتي طبعا. لكن اللي بيهمني في الجلاسز ان تكون دي سبيشاليزد جلاسز، يبقى فروستد عشان الديبلوبيا، تو اوفركم الديبلوبيا اللي عند العيان. ده بالنسبه للاوبزرفيشن. يبقى انا عندي الاوبزرفيشن، ببص على اول حاجه البيوبل وبعرف فيه هل الدنيا ماشيه في سكه انايزوكوريا، والانايزوكوريا في اللايت ولا في الدارك. واللايت ببص في النور العادي بتاع الروم، وفي لحظه ما بطفي النور ساعتها بديتكت الانايزوكوريا في الدارك. بعد كده بقى نسبكت بقى التوزس او التروبيا لو كانت موجوده، ابنورمال هيد بوتشر، بروبتوزس او انوفثالموس. والانوفثالموس هو اللي يهمني في حالات الهورنر والبريسكريبشن. طيب دلوقتي انا هفحص العيان، هعمل لايت ريفلكس، بيوبيلاري لايت ريفلكس. قبل ما ندخل في نقطه البيوبيلاري لايت ريفلكس، انا لو العيان انايزوكوريا انا مش هدخل في القصه دي خالص. ليه؟ لان الانايزوكوريا is efferent pupillary defect. It's efferent never afferent. فبنقول الانايزوكوريا مهمه بعيد عليها تاني، لان دي اللي بتحدد انا داخل في which direction في الاكزام. لو العيان خلاص مفيش انايزوكوريا، وبكومنت على حاجه زي كده، وهنقول ازاي بتتكلم في اللجنه بعد كده later on. هنعمل pupillary light reflex. بنعمل pupillary light reflex ازاي؟ اول حاجه لازم النور يبقى مطفي بتاع الروم. لازم مفيش examination للبيوبل والنور قايد. نيفر. دي فيتال ميستيك وريد فلاج في الاكزام. لازم
تضلم النور. وبعد ما تضلم النور معاك التورش بتاعك، والتورش يكون النور قوي. وممكن نستخدم تورش او 2. ليه ممكن استخدم 2؟ ساعات الاوضه بتبقى دارك جدا فمش بتقدر تشوف كويس، خصوصا في الاورينتالز لما بيبقى الدارك بيجمنتد ايرس ما بتقدرش تشوف كويس البيوبل، ف بتحتاج تورش تاني ضعيف شويه اللايت بتاعه ومش على الاي من تحت البيشنت، بتنور لنفسك عشان تشوف كويس البيوبل. دي نقطة ممكن تحتاج فيها تورش تاني يساعدك، والتورش القوي بتاعك ده اللي انت بتستخدمه في الاكزامينيشن. تمام. تاني حاجة البيشنت لازم يبص فار، لازم البيشنت باصص فار على تارجت فار. طب هو مش شايف النور اوريدي في الأوضة مطفي، خليه برضو يبص فار، ما يبصش عليك خالص وتنبهه وتقول له ما تبصش عليا ولا تبص على اللايت اللي هيجي قدام عينيك، خليك باصص قدامك على طول، مالكش دعوه باللايت، مالكش دعوه باي حاجه، خليك باصص قدامك على طول على الحيطه. تمام، ده مهم جدا. ديستنت فيكسيشن ليه؟ عشان انا بمنع النير ريفلكس انه يحصل. النير ريفلكس اللي من ضمن الاجزاء بتاعته هي وجود مايوزس، فانا عايز امنع المايوزس ده خالص، فبخلي العيان يعمل ديستنت فيكسيشن. تاني حاجه اوعى تقف قدام العيان، عشان نفس القصه ان انت مش عايز يعمل نير ريفلكس فبالتالي يحصل مايوزس فيديني قياسات غلط او يديني امبريشن غلط. انت محتاج ان العيان يبص بعيد وانت ما تقفش قدامه، عشان يعني تلقائيا هيبص عليك، فانت تيجي جنب العيان وبعدين تبدا تعمل الدايركت والكونسنشوال في كل عين وبالترتيب. اول حاجه انت بتعمل مثلا لو ناخد بالنا من البوينتر معانا، لو افترضنا ان العين دي مش انايزوكوريا وانا هعمل عليها لايت ريفلكس، العين دي مش انايزوكوريا، اوكي، هنفترض كده وهنيجي بعد كده في الفيديوز نشرح الدنيا ماشيه ازاي. اول حاجه بعمل اللايت على العين دي، تمام، وخليني باصص على العين دي، العين اليمين، انا باصص على العين اليمين، تمام، وبعدين اشيل اللايت واحط اللايت تاني، بس ساعتها انا ببص على العين الشمال الكونسنشوال، هل هي حصل فيها كونستريكشن ولا لا. يبقى انا كده حطيت اللايت مرتين قدام العين اليمين، مره عشان اشوف العين اليمين هترياكت ولا لا الدايركت بتاعها، ومره تانية عشان ابص على العين الشمال واشوف هترياكت ولا لا الكونسنشوال بتاعها. تمام تمام. وبعد كده كل ده ايه؟ ديم لايت وانا واقف جنب العيان، تمام، وبعد كده الف واروح اقف جنب العيان من الناحيه الثانيه واحط اللايت دايركت هنا على العين الشمال وابص على العين الشمال هل هترياكت ولا لا، وبعدين اشيل اللايت واحطه مره تانية قدام العين الشمال، وساعتها انا ببص على العين اليمين هترياكت ولا لا. ده اللايت ريفلكس، بيبيلاري لايت ريفلكس. تمام تمام. بعد كده بدخل في مرحله السوينجنج. السوينجنج ده عشان اطلع الماركس كام بيوبل او الريلاتيف افرنت بيوبيلاري ديفكت. انا زي ما انا ديم لايت التورش معايا، وممكن ساعتها استغنى عن التورش التاني اللي عامل لي illumination من تحت البيشنت. ليه؟ لان انا بيبقى الهدف بتاعي ان انا ابص على على البيوبل، ببص على البيوبل اللي عليه اللايت ساعتها، فمش محتاج ان حاجه تنور لي من تحت، انا ببص دايركت على البيوبل. والبيشنت ستيل فيكسيتنج على الديستانس وانا واقف جنب العيان، على اخر جنب انا وقفت جنب العيان، يعني انا ستارتد مثلا بالرايت اي بصيت عليها دايركت وكونسنشوال خلاص، وبعد كده رحت وقفت على شمال العيان وبصيت على الليفت اي دايركت وكونسنشوال، انا ستيل واقف هنا على شمال العيان، هعمل السوينجنج وانا واقف هنا مش هتحرك، يبقى مره واحده اعمل السوينجنج، انقل، احط اللايت هنا لمده 3 ثواني وانقل في ثانيه على العين دي، 3 ثواني وانقل في الثانيه على العين دي. ممكن انقل عن طريق ان انا كروس النوز او من تحت كده، مفيش مشاكل سواء كده او كده، الاتنين صح. تعد 1 2 3 تعدي في ثانيه، 1 2 3 وتعدي في ثانيه، سواء اعدي كده او اعدي من تحت النوز ما فيهاش مشكله خالص، الاتنين صح.
طبعا قلنا 3 seconds in each eye طبعا وكروس النوز في 1 second او من تحت النوز مفيش مشاكل خالص. طيب اول حاجه في لجنه البيوبل ان انت بتوبزرف الانايزوكوريا والهيتروكروميا في اللايت. دي اول حاجه لان انت داخل الاكزامينيشن روم في اللايت او في عيادتك انت في اللايت. بعد كده بتترن اوف ذا لايت بتقفل اللايت وبعد كده في اللحظه دي بتشيك الانايزوكوريا ان ذا دارك. بتكونتينيو في الدارك زي ما انت وبتشوف البيبيلاري لايت ريفلكس بتشوف الدايركت كونسنشوال فور اتش اي وبعد كده بتشوف السوينجينج. تمام. لحد اللحظه دي هنشوف الفيديو ده ونكومنت. اول حاجه هو عمل دلوقتي اوبزرفيشن للبيوبل في اللايت. بعد كده هيترن اوف اللايت ونعمل اوبزرفيشن للبيوبل في الدارك. لو نلاحظ هنا ان هو عمل اكزامينشن للبيوبل في الديم illumination وفي تورش من تحت عامل illumination ومش مأثر على البيوبل. يعني انت لو اللايت ده من تحت مش هيأثر على البيوبل مش هيعمل كونستريكشن في حين ان هو لو دايركت قدام العين لا ساعتها هيأثر. تمام. فانت جايب اللايت من تحت عشان يساعدك ان انت تشوف وتبص على البيوبل. نكمل. دلوقتي احنا هنعمل دايركت لايت على الرايت اي. هنعمله مرتين. مره بنبص على الرايت اي وفي المره الثانيه انا ببص على الكونسنشوال في الليفت اي. وبعد كده هنروح على الليفت اي ونعمل دايركت عليها وبعد كده مره ثانيه اللايت يجي عليها عشان نشوف الكونسنشوال اخباره ايه على الرايت اي. نشوف سوا. بعد كده هو هيعمل السوينجينج. احنا عملنا كده الدايركت وشفنا الكونسنشوال. هنعمل بعد كده السوينجينج. السوينجينج ان انا بعمل اللايت لمده 3 ثواني قدام كل عين واعدي في ثانيه على العين الثانيه وهكذا. زي ما احنا شفنا هو عمل 1 2 3 قدام العين الرايت وعدى للعين الليفت 1 2 3 وبعد كده رجع للرايت تاني عشان يبص. وتركيزك على البيوبل هل بيكونستريكت ولا بيدايليت. طبعا كون ان انا اجيب لايت على البيوبل فيدايليت ده ابنورمال. دي بارادوكسيكال موفمنت اللي هي ريلاتيف افرنت بيوبيلاري ديفكت. تمام. نشوف الفيديو تاني ونركز في الستبس. احنا عملنا اوبزرفيشن عملنا تيرن اوف ذا لايت عملنا تشيكنج الايزوكوريا في الدارك وعملنا illumination من تحت ومكملين لسه في الدارك. عملنا البيبيلاري لايت ريفلكس دايركت كونسنشوال بعد كده السوينجينج. نبص سوا. تمام. طبعا لاحظنا ان البيشنت مش بتبص على اللايت خالص وهي باصه على ديستنت فيكسيشن. هي مش باصه للاكزامنر والاكزامنر بيبقى جنب البيشنت مش قدامها طبعا. طيب هنبص على فيديو تاني. اول حاجه دلوقتي احنا بنعمل اكزامينشن للبيوبل في نقطتين. اول نقطه ان البيشنت فعلا باصص فار تارجت ولكن اولا احنا في لايت موجود النور منور في الاوضه which is wrong. ما ينفعش اكزامينشن للبيوبل في اوضه منوره لازم دارك روم. تاني حاجه ودي الاهم ما ينفعش ان انت تقف قصاد البيشنت حتى لو الستبس صح. ما ينفعش انت تبقى واقف قدام البيشنت او قاعد قدامه. الاكزامينشن بتاع البيوبل باي ذا واي انت بتبقى واقف ما تبقاش قاعد قدام العيان خالص. انت بتقف جنبه تبقى واقف ما بتقعدش. تمام. تبقى واقف جنبه وبعد كده تروح الناحيه الثانيه. هنقول الكلام ده ان شاء الله في الديتيلز بتاعت الاكزام بعد كده. نكمل الفيديو سوا.
طبعا هو بيعمل الدايركت والكونسنشوال، بيعمله بطريقه صح، مفيش مشكله خالص، لكن المشكله ان هو واقف قدام البيشنت، والحاجه الثانيه ان اللايت شغال. الحاجات دي في الاكزام بيركزوا عليها جدا، وبصرف النظر عن الاكزام عشان تطلع داتا صح وتمانج يور بيشنت صح، فلازم تعمل التكنيك صح. نشوف بقى بعد كده عملنا ايه. طيب دلوقتي انا عندي اللايت ريفلكس طلع نورمال، هل هبروسيد مع النير ريفلكس ولا مش هبروسيد؟ النير ريفلكس زي ما احنا عارفين بيحصل مع اكوموديشن ومايوزس كونفرجنس. انا عايز ابص في النير ريفلكس على المايوزس، هل بيحصل ولا لا؟ طبيا مفيش باثولوجي بيخلي النير اب نورمال وفي حين ان اللايت نورمال، مفيش حاجه كده في الطب خالص. تمام؟ يعني لو اللايت ريفلكس از نورمال فشور النير ريفلكس هيبقى نورمال اكيد، لكن ممكن اللايت ريفلكس يبقى افكتد والنير ريفلكس نورمال، لايت نير ديسوسيشن عادي جدا مفيش مشكله، في حين ان ممكن يكون اللايت ريفلكس اب نورمال والنير ريفلكس اب نورمال برضه، مفيش مشكله برضه، مفيش مشكله. يعني واحد عنده ثيرد نيرف بولسي، هل العين دي ده ديد بيوبل؟ هل بيحصل فيها نير ريفلكس؟ لا، ده ديد بيوبل، لا بيشتغل فور لايت ولا بيشتغل فور نير. تمام؟ لو واحد عنده ارجايل روبرتسون بيوبل، ده عنده مشكله في اللايت ريفلكس، لكن ما عندوش مشكله في النير، لكن ما شفناش اي باثولوجي النير بيتضرب خالص واللايت موجود. الحته دي مهمه جدا وتريكي جدا في الامتحان، وهنقول السيناريو بتاعها بيبقى موجود ازاي. فبالتالي انا لو لقيت اللايت ريفلكس از امبيرد انا لازم اعمل النير ريفلكس طبعا، عشان اشوف هل هو موجود ولا مش موجود، هل في لايت نير ديسوسيشن ولا لا. بنعمله ازاي؟ انا عايز اديتكت اكوماتيف مايوزس، انا لسه الاوضه ضلمه، الروم لسه ضلمه، النور ما قادش في الروم. اوكي، انا طالما بعمل اكزامينيشن للبيوبل فالنور ضلمه، انا لسه ان ذا دارك، بتخلي البيشنت زي ما هو كان باصص ديستنت وانا بعمل البيوبيلاري لايت ريفلكس، بخليه فجاه وبسرعه يبص على التارجت اللي معاك. انت معاك تارجت، تقول له بص على التارجت ده، بلاش يور فينجر، يعني بي بروفيشنال بليز. يبقى معاك تارجت وتقول هو باصص من الفار يبص فجأة على النير. ليه فجأة؟ عشان اديتكت المايوزس. لكن لما انا بحب ان انا اديتكت الكونفرجنس انا بخلي العيان يبص سلولي، التارجت بيكم نير تو ذا اي، يعني التارجت جاي من بعيد وبيقرب من البيشنت، ساعتها انا بديتكت الكونفرجنس، دي حاجه، وان انا ديتكت المايوزس دي حاجه تانية خالص، وانا عايز اشوف الفرق وبسرعه. فالعين جاي من الديستنت بيوبل دايليتد للنير فجاه عشان يبقى مايوزد فجاه، فالاحظ الفرق. الحته دي مهمه جدا، ان انت رابيدلي لازم العيان يبص على النير تارجت. طيب انا دلوقتي عملت البيوبل اكزامينيشن وخلصت البيوبل اكزامينيشن وعملت الاوبزرفيشن، عملت بيوبل رايت ريفلكس دايركت وكونسنشوال، وعملت السوينجنج وعملت النير ريفلكس وطلعت الداتا بتاعتي. اكوردنج للداتا انا همشي في الدايركشن بتاعها، بمعنى انا طلع لي العيان ده في ريلاتيف افرنت بيبيلاري ديفكت، معنى كده ان في حاجه مأثره على الاوبتيك نيرف او ماسيف باثولوجي في الريتنا، فبالتالي هبص على الفندس بتاع البيشنت ده، شوف هل في اوبتيك ديسك بالور، في اوبتيك اتروفي، في ادفانسد كابنج، في توتال ار دي، وات ايفر، هبص واشوف انا هلاقي ايه. فده محتاج فندس اكزامينيشن، ان انا ابص على السبب الباثولوجي بتاع الريلاتيف افرنت بيبيلاري ديفكت. طب لو العيان ده انايزوكوريا دي قصه ثانيه خالص، حسب بقى هل دي انايزوكوريا ان ذا لايت ولا انايزوكوريا ان ذا دارك، وحسب كل واحده عايز اوصل للدايجنوزس بتاعها. طيب احنا لقينا الحاله انايزوكوريا، خلاص انا عايز لو هي انايزوكوريا ان ذا دارك فانا شاكك ان ديت هورنر سندروم، فهبص على النيك والتشيست سكار. تاني حاجه لو دي انايزوكوريا ان ذا لايت هبص هل دي ثيرد نيرف، بص على الاوكيلار موتيليتي، هطلب منك تعمل اوكيلار موتيليتي ساعتها، وزي ما قلنا تعمل اوكيلار موتيليتي في لجنه البيوبل يبقى هعمل بيرسوي وسكات وكونفرجنس، كل الكومبوننتس بتاعت الاوكيلار موتيليتي، مش هعمل الموتيليتي في الناين دايركشنز اوف كيس بس، لا، تعمل كل حاجه، تعمل الحاجه الصح. طيب افرض العيان ده طلع فيه ايديس بيوبل،
هتقول له انا عايز ابص على السليت لامب عشان اشوف الفيرميفورم موفمنت بتاعت الايرس، او اعمل ديب تندن ريفلكس زي الني جيرك عشان اشوف فيه هايبو ريفلكسيا ولا لا. بتقول الكلام ده ممكن تعمله او ممكن ما تعملوش، بس تعرفه ان انت عايز تعمله، وهنقول الكلام ده في الكلينيكال الدنيا بتبقى ماشيه ازاي في الاكزام. طيب، او لو في ارجايل روبرتسون بيوبل ببص هل في ديفنس، في انترستيشال كيراتايتس، ساعات بيبقى معاهم ايرس اتروفي. حسب الحاله انت بتمشي في الدايركشن عشان توصل للدايجنوزس بتاعك. تبعت العيان بقى يعمل ايه فارماكولوجيكال تيست، سواء هورنر سندروم او ايديس بيوبل، ديت بقى الدسكشن اللي بيبقى موجود معاك في اللجنه، لكن دي الحاجات اكشولي اللي انت بتعملها في يور كلينيك او في لجنه الاكزام. دي الحاجات اللي اكشولي بتعملها. طيب، كده نوصل بقى لاختصار للبيوبل اكزامينيشن. انا عملت بيوبل اكزامينيشن ازاي؟ اول حاجه observe for anisocoria او heterochromia في اللايت. بعد كده turn off the light، وساعتها في اللحظه دي بتبص على الانيزوكوريا انت الدارك. بعدها انا مكمل في الدارك، اللايت مش هيقيد خالص طول الاكزامينيشن. بشوف البيبيلاري لايت ريفلكس دايركت وكونسنشوال في كل عين، وبكومنت. بعمل السوينجنج عشان اديتكت ريلاتيف افرنت بيبيلاري ديفكت، وبعمل بعد كده النير ريفلكس لو البيوبل طلع نورمال. مش محتاج ان انا اعمل النير ريفلكس. لو البيوبل طلع اب نورمال ساعتها هحتاج ان انا اعمل نير ريفلكس عشان اشوف اللايت نير ديسوسيشن موجود ولا لا. تمام. الستبس الاخيره بتاعه البيبيلاري لايت ريفلكس والسوينجنج والنير ريفلكس بوصل لها لو العيان مش انايزوكوريا. لو العيان انايزوكوريا انا هدخل في قصه ثانيه ودايركشن ثاني خالص، اللي هو الفارماكولوجيكال تيست والانايزوكوريا في اللايت ولا في الدارك، وافرق بينهم ازاي، وايه اسباب ده وايه اسباب ده، وامشي في القصه دي. مش هوصل خالص البيبيلاري لايت ريفلكس. بعد كده بعمل additional examination، بشوف الفانتس لو العيان ده فيه relative afferent pupillary defect، بشوفه على السليت لام عشان اشوف هل في تروما ولا لا، هل في ايديس بيوبل، الفيرميفورم موفمنت موجوده ولا لا. بشوف الموتيليتي لو انا شاكك في ثيرد نيرف، وهكذا بمشي بالسيكونس ده. طيب، هنقول بقى الاف ار سي اس كيس سيناريو. انا بدخل الاكزام بيبقى معايا ايه التولز اللي انا محتاجها؟ بيبقى محتاج تورش طبعا، وتورش تاني يساعدك لو مش هتقدر تشوف كويس فممكن تحتاجه، ويبقى اللايت بتاعه مش قوي قوي عشان ما يأثرش على البيوبل سايز وانت شغال في الاكزام. انت جاست ان انت بتنور لنفسك تبقى شايف بس البيوبل. والتورش اللي حضرتك بتستخدمه على العين ده لازم يبقى قوي جدا، تورش قوي عشان اعرف اشوف كويس واطلع داتا كويس، مش تورش ضعيف. بلس ان انا بيبقى معايا تارجت طبعا عشان ابص على النير ريفلكس العيان يبص عليه، او لو هعمل موتيليتي فيبقى برضو معايا التارجت للموتيليتي. طيب، اللجنه دي الحقيقه بتاعت البيوبل دي انا بسميها اللجنه اللي انت بتتخطف فيها. اللجنه دي مهمه جدا في الايفالويشن، واللجنه دي بتبقى سريعه جدا ولازم تكون منتبه ليها جدا عشان فعلا انت بتتخطف. الاكزامنر لو عايز يعمل معاك تريكس فيها هيعمل، وانت مش هتاخد بالك لان انت مهتم ان انت تعمل اكزامينيشن وتطلع داتا، فلازم تبقى مركز قوي لاي تريك ممكن تتعمل لك. بمعنى، خلينا نقول هنمشي ستيب باي ستيب وانت بتدخل اللجنه ايه اللي بيحصل. اول حاجه انت بتدخل اللجنه بيقول لك سي البيوبل بتاع العيان ده، وبيقوم جاي طافي النور على طول. ساعات بيمشي السيناريو بالطريقه دي. فاول حاجه حضرتك لازم تطلب من الاكزامنر تقول له بعد اذن حضرتك turn on the light, I have to observe in the light. لازم تبص على العيان في اللايت الاول. افرض العيان ده انايزوكوريا in the light ضاعت منك، وبعد كده اي ستيب هتيجي بعد كده انت هتضيع منك بوينتس، والدنيا هتمشي في سكه ثانيه خالص. فبالتالي لازم تعمل اوبزرفيشن للانايزوكوريا والهيتروكروميا في اللايت. فلو الاكزامنر سبقك وطفى النور، لا خليه يرجع ويقيل النور مره ثانيه عشان I have to observe in the light، ومش عيب، ولازم تطلب كده لان دي تريكي، والحاله ممكن تكون انايزوكوريا وحصلت قبل كده.
حصلت ان في احد الناس دخل على حاله انايزوكوريا ان ذا لايت، وكان حاطط قطره توسيع في عين واحده، ودخل على الاكزامينر وقال له اعمل لي اكزامينيشن للبيوبل، وطفى النور فدخل باللايت على طول يعمل اكزامينيشن على البيوبل، والعين كانت دايليتد في عين والعين الثانيه مش دايليتد، وبدا يعمل بيبيلر لايت ريفلكس ونير ريفلكس وكل ده والدنيا دارك، وطبعا ما شافش خالص ان في انايزوكوريا في الدارك، وما عملش كومنت على الموضوع ده، واللجنه كانت بتضيع منه الحقيقه. ليه؟ لان هو ما عملش. انت لو عملت انسبكشن من الاول ولقيت انايزوكوريا، انا مش محتاج ان انا اعمل بيبيلر لايت ريفلكس، انا هدخل في الديفرنشال دايجنوز بتاع الانايزوكوريا في اللايت ونشوف القصه هتمشي ازاي. فدي حته مهمه جدا، ان انت يو هاف تو اوبزرف ان ذا لايت من الاول خالص عشان تمشي سيستماتيك، وستيب تسلم الستيب اللي بعدها. انا عملت اوبزرفيشن في اللايت، والحمد لله البيوبل ريجولار وما فيش اي مشاكل خالص. هخليه يطفي النور، اقول له بعد اذن حضرتك ممكن تيرن اوف ذا لايت. هيطفي النور، وفي لحظه ما بيطفي النور انا باصص على العيان مش باصص على الاكزامينر، انا مركز كل تركيزي على عين العيان وباصص على البيوبل. اول ما يطفي النور ساعتها في اللحظه دي هقول له there is no anisocoria in the dark، لان هي دي اللحظه اللي بتبين anisocoria in the dark. او هبص واقول لا، في هنا anisocoria in the dark موجوده في العين الشمال او في اليمين whatever، العين اللي هتلاقيها قدامك، او there is no anisocoria in the dark. دي لازم تقولها في لحظه ما بيطفي النور، مهم جدا، مش هتعرف ومش هتعرف تكتشفها الا في اللحظه دي. طيب قفل النور وفي اللحظه دي عرفنا ان مفيش انايزوكوريا ان ذا دارك، انا مستمر في الدارك، لسه النور مطفي. اوكي، وبقف جنب العيان، بروح اقف جنب عيان، ببدا مثلا من الجنب اليمين، بقف جنب العيان من الناحيه اليمين، وبحط اللايت قدام عينيه اليمين وابص على عين اليمين. انا باصص على عين اليمين، يعني انا حطيت اللايت قدام العين اليمين وبصيت على عين اليمين. الدايركت بتاعها اخباره ايه؟ وبقول له I'm doing right now كذا، الدايركت هنا كويس ولا لا؟ وتحطه وتسحب اللايت وتحطه مره ثانيه، وتبين للاكزامينر ان انا ببص على العين الشمال، يعني تميل او تهم شويه كده على العين الشمال بحيث بس يعني ما تقفلش على السنترال فيجن بتاع العيان. يعني هو العيان قاعد وباصص وانت واقف جنب العيان، فتهم كده ان انت بتبص على العين الليفت عشان تعرف الاكزامينر ان انا بحط اللايت على العين اليمين، بس انا دلوقتي ببص على العين الليفت وببص على الكونسنشوال، وتقول له الكونسنشوال ان ذا ليفت اي از نورمال او افكتد او وات ايفر انت هتلاقي ايه. الكلام ده مهم جدا. تمام، والف. انا خلصت كده، انا خلصت كده العين اليمين او الناحيه اليمين، بصيت دايركت والكونسنشوال، واروح الف واقف على الناحيه الشمال جنب العيان من الناحيه الشمال، واحط اللايت قدام العين الشمال وابص على الدايركت بتاعها واسحب اللايت، وبعد كده احطه مره ثانيه وابص ساعتها على العين اليمين واهم شويه، وابين للاكزامينر ان انا بهم، واقول له الكونسنشوال دلوقتي في العين اليمين افكتد، في مشكله او ما فيش رياكشن في العين دي لما بحط اللايت هنا. مهم جدا ان انت تعمل حاجه زي كده وتبين للاكزامنر ان انا بهم وابص على العين الثانيه، لازم تعرفه. ومن اخر ناحيه انت وقفت فيها جنب العيان ابدا اعمل السوينجنج. السوينجنج بعمله 1 2 3 ثانيه، 1 2 3 ثانيه، وارجع للعين الثانيه. ممكن ارجع كروس النوز مفيش مشكله خالص، او من تحت النوز هنا مفيش مشكله، الاثنين صح، مفيش اي مشاكل، اللي يريحك واللي انت متعود عليه تعمله، مفيش اي مشكله. انا كده عملت ايه؟ انا عملت البيبيلاري لايت ريفلكس وعملت السوينجنج. نيجي بقى للنقطه اللي اهم، اعمل النير ولا ما اعملش النير؟ لو البيوبل طلع كويس وما فيهوش اي مشاكل خالص، مفيش دايركت وكونسنشوال والسوينجنج، ما عنديش ريلاتيف افرنت بيبيلاري ديفكت، ما عنديش اي مشاكل خالص، ما طلعتش اي ابنورماليتي خالص، هقول للاكزامينر واستاذنه واقول له حضرتك would you like me to do near reflex؟ تعرفوا ان انت عارف. ساعتها الاكزامينر هيقول لك ايه؟ انت تعتقد ان النير ريفلكس هيبقى افكتد؟ تقول له لا. ليه؟ لان انا مطلع البيبل نورمال، فبالتالي النير ريفلكس هيطلع نورمال، لان زي ما احنا اتفقنا ما فيش باثولوجي بيضرب النير ريفلكس لوحده ويسيب اللايت ريفلكس. بس تعرف الاكزامينر ان انت عارف ان النير ريفلكس انا بعرف اعمله وبيتعمل
لكن في الحاله اللي زي دي انا لو هعمله عشان حضرتك تشوفي التكنيك مش اكتر، مش عشان اطلع داتا. طب افرض البيوبل طلع فيه مشكله مثلا، طلع فيه relative afferent pupillary defect مثلا، اي حاجه، تمام، ساعتها انا هعمل النير طبعا، وتقول للاكزامنر I'm doing right now the near reflex، وتخلي العيان يبص بعيد، هو ستيل باصص بعيد زي ما هو في دارك روم، وفجاه تخليه يبص على التارجت في ايدك، وممكن تنور له شويه، تنور شويه لو انت مش شايف، تنور من تحت لو انت مش شايف ولا حاجه، سواء مش شايف البيوبل او العين مش شايف التارجت، فتنور شويه بالتورش الضعيف اللي معاك، التورش التاني، تنور له كده من تحت عشان انت تشوف وهو يشوف التارجت، تقول له بص فجاه على التارجت ده، تحط التارجت قدام عينيها على مسافه في النير بوينت، يعني 30 40 سم في حاجه زي كده، تمام، تخليه يبص عليه وتلاحظ الميوزس. ارجع واكرر النقطه دي مهمه جدا، ليه؟ لان في ناس بتمشي وبتجري في الامتحان بحيث ان هي تعمل بحيث انها تعمل البيبيلاري لايت ريفلكس، تعمل السوينجنج وبعد كده تخش على النير، فساعات الاكزامنر يوقفه يقول له انت بتعمل نير ليه؟ هو انت متوقع ان النير هيبقى فيه مشكله؟ يقول له لا، فيقول له طب امال بتعمله ليه؟ فده يعني ايه، مش لطيفه ان هو يلفت انتباهك لحاجه، او مثلا ترتبك مثلا او كده، لا، انا عارف لو لايت ريفلكس كويس انا مش هعمل نير، ولو لايت ريفلكس افكتد انا هعمل نير، وساعتها هقول للاكزامنر انا هعمل ايه بالظبط. حضرتك دلوقتي اللايت ريفلكس كويس، حضرتك حابب ان انا اعمل do you like me to do near reflex؟ هيقول لك اعمل، هو عايز يشوف التكنيك بتاعك، دي قصه ثانيه، هو عايز يشوف التكنيك، هو مش عايز يشوف اي داتا، لان الطبيعي ان الريفلكس هيبقى كويس، ان الريفلكس هيبقى شغال. طيب آه بعد كده انا خلصت الحاله والامبريشن بتاعي، قلت والدايجنوزس بتاعي انا قلته للاكزامينر، قلت له مثلا في ريلاتيف افرنت بيبيلاري ديفكت في العين اليمين، قلت له في انايزوكوريا ان ذا دارك مثلا في العين الشمال، وات ايفر اللجنه مشيت في ويتش دايركشن. هنبدا بقى نتسال حاجات اديشنال، تحب تعمل ايه للبيشنت؟ فهتقول له انا عايز مثلا افحص فندس اكزامينيشن. خلي بالك ان خلاص انا هبدا ديسكشن مع الاكزامينر، فالنور بيرجع تاني الروم، بيعمل ديسكشن معاك في النور، فانت هتطلب ان انت تعمل فندس اكزامينيشن، لو في داتا في الحاله هيخليك تعمل فندس اكزامينيشن، يعني تقول له انا عايز ابص مثلا على الرايت اي دي فيها ايه، هيقول لك مثلا ممكن تتوقع يكون فيها ايه، فهتقول له انا اتوقع يكون فيها اوبتيك اتروفي، يكون فيها مثلا ماسيف ريتينال باثولوجي، وات ايفر، سنترال ريتينال فين اوكلوجن، الحاجات اللي بتعمل ريلاتيف افرنت بيبيلاري ديفكت، فهيقول لك جو، يا هتعمله بالعدسه 90 او 78، وممكن تعمله بالدايركت، ممكن تعمله بالاندايركت، يعني وات ايفر انت هتشوف الفندس بايه. خلي بالك لازم تطفي النور وتعمل التكنيك بتاع الفندس اكزامينيشن صح. انا مش في لجنه بوستيريور سيجمنت، لكن لو اتطلب مني ان انا افحص بوستيريور سيجمنت في اي لجنه لازم اعمل التكنيك صح. الكلام ده هنجيله في ازاي تستخدم الاندايركت والكلام ده في الستيشن بتاعت البوستيريور سيجمنت، لكن لازم نعمل التكنيك صح في كل حته، في كل الستيشنز بتاعت الاكزام. طيب الطلب منك موتيليتي، اعمل الموتيليتي صح، 9 directions of gaze، ده البورسوي، اعمل السكاد واعمل الكونفرجنس كلهم يتعملوا. الستيت لامب اكزامينيشن ببص على الفيرميفورم موفمنت، ايرس اتروفي، ببص على ان كان في تروما ولا لا، حسب اللجنه بتمشي ازاي. في حالات الانايزوكوريا الحقيقه هو غالبا بيسالك، يعني لو هتبص بس لو مثلا لو هو انت شاكك مثلا في هورنر سندروم، فتبص على السكارز بتاعت العيان، ممكن يخليك تقيس توزس، يعني حسب اللجنه، ولكن بتمشي في الفارماكولوجيكال تيست وبتسمعها، ده لازم تحفظها، سواء الهورنر سندروم او الايديس بيوبل. تمام. طيب ده بالنسبه للجنه البيوبل. لجنه البيوبل من اللجان المهمه جدا، سهل جدا لو انت مشيت سيستماتيك هتوصل للدايجنوزس. اللجنه مهمه مش عشان امتحان الاف ار خالص، اللجنه مهمه لحياتك، لان انت بتشخص بيها حاجات خطيره وحاجات مهمه. النيورو اوفثالمولوجي مشكلته ان هو كونكتد بحاجات نيورولوجي، وديت لايف ثريتنينج كونديشنز، فبالتالي لو اداك في الاكزام ده او في اللجنه دي فيدباك ان في مشكله عندك في تشخيص الحاله وده ياثر على حياه العيان، يو ار نوت سيف. فدي خطوره اللجنه، اي حاجه دروبد منك في الاكزام لا قدر الله، دي ممكن تعدي مفيش مشكله، لكن في لجنه البيوبل بالذات
عشان هي لايف ثريتنينج ولازم تبقى عارفها كويس جدا جدا جدا، فالفيدباك بتاعها بيبقى فيه مشكله. يعني لو الاكزامينر اتضايق او كده، يعني الفيدباك بتاعها بيبقى فيه مشكله. فلازم تعملها كويس جدا، و... ومش شرط حتى تطلع الداتا، يعني تبقى بتعمل التكنيك صح وزي ما اتفقنا. اهم حاجه ان انا اعمل التكنيك صح وابقى كلاسيك. دي اهم حاجه، اعمل التكنيك صح، فهوصل اكيد في النهايه لدايجنوز الصح. لكن تخيل ان انت بتعمل تكنيك غلط وطلعت ريلاتيف افرنت بيبيلاري ديفكت، والنور بتاع الروم آه، شغال، انا عملتها في اللايت، فبالتالي وهيطلع باي ذا واي، ممكن يطلع عادي، لكن انت كده مش كلاسيك، فانت كده مش سيف. فخلينا ماشيين كلاسيك، نمشي ستيب باي ستيب عشان ما نتلخبطش، وعشان في الاول وفي الاخر نشخص صح ونعمل مانجمنت صح. آه، انا شاكر جدا جدا لحضراتكم. اتمنى ان كان في استفاده، و ثانك يو.